يلا، ما اهم شيء جفوف حتى بالضبط. يلا لكم عيني، حتى فلافل حقهم ما اسوي. يلا، منو يريد فلافل هنا؟ يا هلا، لفة فلافل عيني. يلا ترى اللفة ب1000، بس اذا اسويها من ايدي يصير ب3000. عادي؟ عادي ذا؟ ضعف انا اخذ. شو محضر لي؟ ايش قد هاي؟ لا عيني، اللفة من ايدي ب3000 مو ب1000، لحق على رزقكم ويجي. يلا جيب تدلل. هاك تفضل عيني، خلينا نسوي له لفة. ها وين؟ اي الله، هي خير وبركة احنا. يلا هاي صمونه زين، هو محضر لي اياها. كم فلفولة تخلون باللفة؟ ايه ها وحدة جوا. ايه هيك يعني؟ يلا والله هذا مدلل، هم حملي الهيال. تحب الباذنجان عيني؟ شوي. بعد نرجع فلفولة وحدة. ها خلي لها طماطة طماطة. يلا شلون لفة؟ بعد ايش قد؟ اوه والله زين، يعني 4 فلفولات باللفة. تدلل، ألف عافية. باع اللفة، باع عيني، باع من مصورينها، باع ابو الدايت حتى تبطل هاي سوالفك. نكتة اللفة لك هسه تدلل. عنبة هاي شو تريد؟ اللي يعجبك، تريد من هاي لو من هنا؟ يلا من هاي. هاي عنبة مو؟ بس باع العنبة، باع مصورينه، باع ميامي ام الفلافل. اي هي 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 عجبني الواحد حق الرجل يا عنبة. تفضل تفضل. بالعافية. يلا حتى تطلب الثاني هم. عاشت ايدي. هي لو ما انا اسويها صارت طيبة مو؟ هاي اعوف الاعلام وابقى هنا يمي. الف عافية. يلا.